في كل عام يتم سرقة المليارات من الدولارات بسبب الأخطاء البرمجية أو جهل المستخدم. تحدثنا في العام الماضي عن السرقات التي تمت في عام 2022 حيث بلغت السرقات أكثر من 2.5 مليار دولار. ففي هذا المقطع سنتحدث عن السرقات التي تمت هذا العام، حيث توقعنا في العام الماضي بأن السرقات ستنخفض، وذلك بسبب تقدم الصناعة في السايبر سيكيورتي المتعلقة بالأخطاء البرمجية ستنخفض، أما السرقات التي تتعلق بوعي المستخدم ستزداد، وذلك بسبب دخول أعداد كبيرة من الأشخاص إلى هذا المجال. وأتوقع بأن العلاقة ستكون طردية بين توسع الويب 3 وبين السرقات المتعلقة بجهل المستخدم. لذلك قمنا بعمل هذه السلسلة وأسميناها هاك 3D، وهذا المقطع هو رقم 16 من هذه السلسلة، حيث قمنا بشرح الكثير من عمليات الاختراق والاحتيال التي تتم في مشاريع العملات الرقمية. وسيبقى هذا الكورس مستمر إلى اللانهاية، وسنقوم بشرح جميع طرق النصب والاحتيال الحديثة وطريقة معرفة المشاريع الاحتيالية من الحقيقية والتمييز بينها. وشرحنا أيضا جميع أنواع الاختراقات أو السرقات التي تتم. سأترك رابط هذه السلسلة في الوصف، أنصحك أن تقوم بمشاهدتها بالكامل. أما بالنسبة للسرقات التي تمت هذا العام فنشاهد بأنها انخفضت بمقدار 50%، حيث بلغت هذه السرقات 1.8 مليار دولار، وذلك انخفاض تقريبا بنسبة 51% من العام الذي سبق، ويعود ذلك إلى شركات التدقيق وعلى رأسها شركة Certic.com. وهذا أمر مهم جدا للاعتماد المؤسسي للبلوك تشين، حيث تتحدث سيرتك وتقول بأن هنالك التريليونات من الدولارات المكدسة الآن لدى الصناديق تنتظر الموافقة، وفي حال تمت الموافقة ستحصل ثورة في جميع القطاعات NFT والجيمنج والديفاي وما إلى ذلك. وتقول أيضا بما معناه بأن الطريق ممهد الآن للاعتماد المؤسسي للبلوك تشين، وهنالك الكثير من الشركات التي أصلا قامت بالدخول مثل شركة سويفت وبنوك أخرى، والفضل الأول والأخير يعود إلى تقدم الصناعة في الأمن السيبراني. وقلنا هذا الأمر مسبقا، والآن تقوله لك سيرك، تقول لك بأن سبب تأخر المؤسسات للدخول يعزى لعدة أسباب، منها الأمن السيبراني أي الاختراقات التي تحصل على العملات الرقمية. وقلنا سابقا بأنه مثلا إذا كان هنالك بنك يريد الدخول والاستثمار ب100 مليون دولار وتم سرقة مثلا بروتوكول معين، فبالتالي كيف سنعيد هذه 100 مليون دولار للبنك؟ سيفلس البنك ولن يعود. فكان يجب عليهم الانتظار والمراقبة من بعيد إلى حد معين حتى يتم وضع حجر الأساس للسايبر سيكوريتي في هذا المجال. وأظن بأن هذا الأمر شارف على الانتهاء، والفضل الأول والأخير يعود إلى الفورمال فيريفيكيشن الذي تم حقنه في ذلك الشيء، وأنتم تعلمون ما هو. أما بالنسبة عن السرقات فكان هنالك عندنا تدني في الاختراقات المتعلقة بالأخطاء البرمجية، أخطاء الموجودة في الكود، وكذلك الإكسيت سكام. الإكسيت سكام هو سببه الICO المزور الذي يتم الترويج له من خلال قنوات التليجرام وصناع المحتوى في اليوتيوب، ومن ثم تختفي العملة ويختفي الفريق وكأن شيئا لم يكن. أما عن الفيشنج سكام كذلك الأمر يتعلق بوعي المستخدم، مهما تقدم السايبر سيكوريتي سيبقى الفيشنج سكام يعتمد فقط على وعي المستخدم. فأنصحكم بمتابعة هذه السلسلة بالكامل. أما بالنسبة لاختراقات البرايفت كي فهو يتعلق في حساب المالك، حيث يكون هذا الحساب عليه توقيع واحد، فبالتالي أي خطأ فردي سيؤدي إلى دمار المشروع بالكامل. فلذلك تقول لك دائما سيرتك يجب عليك أن تقوم بوضع أكثر من توقيع في حال تم اختراق شخص معين، فلن يستطيع المخترق أن يقوم بفعل أي شيء. وهكذا انتهينا من هذا المقطع، وإلى اللقاء.